حول قضية الاختطاف. فخرجوا. المفارقة أن أزلام النظام المباشرين والباينين والمحروقين وأبواق المخابرات اللي باينة عيني عينك، كما بن خنزيرة وكما بوشكارة وكما العديد من أبواق العصابة، لم تخرج وتكذب الخبر، بل الجماعة مديكيزيا تحت غطاء المعارضة، واللي هما أصبحوا معروفين عند العام والخاص لمن يشتغلون وعند من خدامين. لكن أزلام النظام الحقيقيين المعانيين، لأن في قضيتي باين شكون هو المتهم رقم واحد. المتهم رقم واحد ماشي غير انا اللي نعرفه، وانما كامل الشعب الجزائري يعرفه. هذه النقطة الأولى. فلماذا خرجوا يدافعوا على المخابرات ويكذبون؟ ما يسقسيك انا سؤال قبل ما نتكلم على التفاصيل تاع القضية هذه، نسألك سؤال: واش فايدتي انا كي نخرج وندير لك فيلم كما قلت انت؟ الفائدة تاعي واش هي؟ النقطة الاولى. النقطة الثانية، انت تعلم انك في دولة اوروبية، ما راكش في دول العالم الثالث، راك في دولة اوروبية. لابسط محقق في التحقيق الابتدائي، ماشي حتى التحقيقات توصل المخابرات والداخليه وخارجيه وتلحق الى اعلى مستوى في التحقيقات، تحقيق ابتدائي ينجم يعرف. المهم، كيفاش القضية من اولها الى اخرها. دقيقة، حاجة مش عقار باش نحكوا مليح في هذا الموضوع. اوكي، كنت في القهوة من حوالي الساعة 10 تاع الليل، ومن قهوة حتى تقدر تقول تقريبا 12 غير 20، هذوك 12 غير 25، 12 غير 20 في 30 افريل السابق. علاش ما خرجت وتكلمت؟ نزولا عند طلب سواء الفريق اللي كان مختص في التحقيق في هذه القضية والمحامي، وذلك لسرية التحقيق المدقق. أنا أعطيت القضية بالإجمال اللي تكلم عليها هشام عبود، وباش نتكلم أنا ممكن في أمور أخرى فتجيني التحقيق. المهم، كنت في القهوة 12 غير 20، 12 غير 25 في هذيك النواحي. علاش نعطيك بالتدقيق هذا التوقيت؟ لأنها طلعت في كاميرات المراقبة التابعة للمقهى اللي كنت فيه بعد ما جات ليه الشرطة، ومن بعد دوك نحن نوصلوا هذه النقطة. ومن بعد جيت طالع لداري. القهوة اللي كنت نتقهوى فيها المسافة بينها وبين المكان اللي نسكن فيه تقدر تقول حوالي 5-6 كيلو. كي قربت نلحق للدار، جايب الطوموبيل، كي قربت نلحق للدار كانت كاين شوف طريق تدي وما تجيبش، هكا باش نبسط لخاوتي، الطريق تدي وما تجيبش، يعني ال sens interdit باش تولي، والطوموبيلات مقاريين à droite و à gauche في الطريق في الليل. حوالي 200 متر على وين نسكن كانت مقاريه في وسط الطوموبيلات هذوك اللي كانوا مقارين، كانت طوموبيل كحلة. كي لحقت عندها، راني جاي في الطريق هي مقاريه، كي قربت عندها واحد 10 متر هكا ولا كانت مقاريه، طب خرجت شغل واحد بغى يخرج الطريق، خرجت بلعت الطريق. اول حاجة شفتها، شفت ال gyrophare فوق tableau de bord يشعل زرق، نزلوا منها 4 تاع الناس، c'est des blancs، زوج شفت منهم دايرين brassard تاع police orange. انا قلت بوليسيه، قلت بالك، قعدت قلت بالك excès de vitesse، بالك عفسه، بالك vérification. جا عندي قال لي طفي الطوموبيل، هضر معايا en français bien sûr. قال لي طفي الطوموبيل، طفيتها، دير المفاتيح فوق ال tableau de bord، درت المفاتيح فوق ال tableau de bord. قال لي انزل، نزلت. في الضربه هذه نزلت direct، دوروا عند الطوموبيل، داروا لي les menottes في عند الطوموبيل تاعي، داروا لي les menottes على ظهري. المهم من هذوك اربعه، واحد راح للطوموبيل تاعي ركب فيها، وهما طلعوني في الطوموبيل انا على اساس بوليسيه. من بعد قعدت انا نربط في الحسابات، قعدت نقول واش، قعدت نطلع في الحسابات، est-ce que عندها علاقه مع بن خنزيره، لان في ديك اللحظه بن خنزيره كانت في ال période تاع l'arrestation تاعها تاع la garde à vue. قلت ممكن. قلت له واش كاين؟ قال لي غادي تطلع معنا البيرو تاع l'officier تاع la PJ والداخل غادي تعرف. OK، ما ديت ما رديت، خرجوا directement. البلاصه اللي سكننا انا فيها ماشي بعيده على الدخله تاع l'autoroute، وراحوا خاوتنا اللي سكنوا في la région parisienne بالك يعرفوا، ولا في l'Île-de-France يعرفوا 77، ال direction تاع 77، direction 77. ما كان والو. قلت معليش، عارف ما كانش تما commissariat، parce que commissariat كاين commissariat حدايا، كاين commissariat مور وين نسكن حدايا، وكاين. قلت انا كاع كي تكون كاع brigade تاع la recherche وتاع غادي تكون في Nanterre، direction كاع ما عندهاش علاقه. اتراساو كي لحقنا من جوايه بلاصه يسموها بونتو كومبو، جايه في 77، يعني في 77. انا تما بديت كاين واحد station d'essence تما بديت نفهم باللي ممكن ما عندهاش علاقه ب la police، parce que تما ما كان والو، direction تاع ما كان لا commissariat تما لا brigade لا هم يحزنوا. قلت له وين بها سي محمد؟ قلت لهم تما، قلت له vous êtes pas des policiers، هذوما ماهمش بوليسيه. répondait لي واحد منهم يهضر عربيه مكسره في وسط هذوك الثلاثه اللي كانوا معايا، لان الرابعه قلت لك راه في الطوموبيل الاخرى. كان واحد يسوق وزوج، واحد من وانا داني فلوس، داروا لي الحزامه و les menottes هذيك. نطق لي واحد منهم يهضر عربيه مكسره بصح تاع هنا. المهم قال لي كاين واحد راه يهضر معاك، وهذه هي la seule méthode اللي يهضر معاك بها، ما غادي ما ينجم يتلاقاك في قهوه، ما ينجم يهضر معاك تليفون، ما ينجم حتى حاجه. هذه هي. زدنا مشينا ماشي بزاف على وين قال لي هذا الكلام. حنا déjà البلاصه اللي وين سكننا انا تما راه كاينه واحد الحاجه تاع تقريبا تقول بين 25 حتى 30 كيلومتر. من بعد كنت انا لابس كاسكيطه، لابس survêt gris و gilet هذيك bleu. هبط لي الكاسكيطه على عيني، هو لي راسي، هبط لي الكاسكيطه. دخلت الطوموبيل الى بلاصه كيما ال ferraille في وسط غابه، وفيها تما واحد ثلاثه تاع les cabanes. Les cabanes دايرين كيما هذوك تاع، شفتوا هذوك les conteneurs، هذوك les conteneurs aménagés، هذوك اللي كيما اللي يعسوا، اللي يشوفوا les agents sécurité يعسوا فيهم، mais الداخل aménagé normal، فيه fauteuil وفيه كلشي.